أهلا أهلا بالأصدقاء. اخترت لكم اليوم قصة جميلة جدا، حبيت إنها توصل إلى أذهان وعقول أكبر عدد من أصدقائي، لذلك استعنت بالصديقة شيماء من فريق بالإشارة. نوجه لها تحية. أهلا شيماء. قصتنا اليوم عنوانها عصافير عادل الملونة. ويس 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 ويس. للكاتبة فاطمة شرف الدين، ورسوم سارة، وإصدار مجموعة كلمات للنشر والتوزيع. رح نتعرف في قصتنا اليوم على ميزة يمتاز فيها البعض من أصدقائنا، مثل ما يمتاز فيها بطل قصتنا عادل. مستعدين نتعرف على هذه الميزة؟ يلا معاي نقرأ مع بعض. عصافير عادل الملونة. واو! شايفين معاي أصدقائي؟ هذه خطوات لصنع ماذا؟ طائر أو عصفور. نعم، من فن طي الورق، فن الأوريغامي، إنه فن من اليابان يستخدم فيه الورق المربع. كم هي جميلة الخطوات. هيا فلنبدأ. لدى عادل هوايات عديدة، من أحلاها صنع العصافير من الورق الملون الرقيق. يا سلام! فإذا هواية عادل صديقنا صنع العصافير من الورق الملون الرقيق. كم هي جميلة! يبدأ عادل بصنع العصافير فينسى كل ما حوله، يغوص في عالم آخر، في عالم العصافير الملونة. انظروا إليه كم هو مستمتع وغائص في عالمه مع العصافير الملونة. لا شيء يقطع تركيز عادل، لا رنين الهاتف ولا جرس الباب أيضاً. نعم، لا ضجيج الأطفال في الشارع ولا غناء أخيه أيضاً. ها هو أخاه وهو يغني. لا الراديو الذي تديره جدته على أقصى درجة الصوت، كم هو مزعج. ولا التلفاز الذي يشغله أبوه ليسمع نشرة الأخبار. المجلس. أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا. أشاد عدد من النواب البارزين في الاتحاد الأوروبي بدولة كل تلك الأصوات لا تقطع عادل عن عالمه الخاص، عالم العصافير الملونة. حتى صوت الغسالة الذي يصدر من الطابق السفلي أسفل المبنى، الأصوات قادمة من أسفل المبنى لا تقطع تركيز عادل وهو يصنع العصافير الملونة. إذن ما الذي يقطع عادل عن عالمه الخاص؟ فلنرى. لكن حين يرى الضوء الأحمر بجانب باب غرفته يعرف أن وقت الطعام قد حان. يترك ما بين يديه ويتجه إلى غرفة الطعام مسرعاً. ما الذي ينبه عادل على أن وقت الطعام قد حان؟ المصباح الأحمر الموجود في أعلى غرفته بجانب الباب. وعندما يتجه مباشرة إلى غرفة الطعام يشير له أبوه وأمه هنا بالجلوس، فيشير هو إلى معدته التي تقرقر من الجوع. أسمعتم؟
نعم. كم هو جائع صديقنا عادل. ثم بحركات سريعة في أصابعه يخبر الجميع أنه صنع 20 عصفورا اليوم. نعم، 1 2 3 4 5 إلى أن يصل إلى رقم 20. وبالتأكيد هي عصافير بألوان مختلفة وأشكال مختلفة. يرى عادل أباه يقول: ما أحلى هوايتك يا عادل. ويضيف أخوه: هل تعلمني صنع العصافير غدا يا عادل؟ ما رأي عادل في ذلك؟ بالطبع. يهز عادل رأسه وهو يبتسم لفكرة تعليم أخيه الكبير هوايته المفضلة. لدى عادل هوايات عديدة ومواهب كثيرة، قراءة الشفاه واحدة منها. نعم، وبذلك انتهت قصتنا يا أصدقاء. من منكم لديه رغبة ويحب تعلم لغة الشفاه ولغة الإشارة مثل صديقنا عادل كي يتمكن من الحديث مع أحبائنا وأصدقائنا من الصم والبكم؟ أنصحكم بمتابعة حساب فريق بالإشارة للمشاركة في ورشهم ودوراتهم القادمة وتعلم مثل هذه اللغة الجميلة. وأيضاً جربوا صنع عصافير ملونة مثل صديقنا عادل بفن طي الورق، فن الأوريغامي. سأترك لكم الطريقة في البوست القادم بعد نشر القصة. ولا تنسوا مشاركة تطبيقاتكم. وإلى أن ألقاكم مع قصة جديدة، مع السلامة يا أصدقاء.